ربي سبحانه وتعالى يعني ما قرآن برتش جرت ربي قرآن قوم السياقلج يرودي وخيستي حافظ القرآن رب سياقل يرودي وخيستي نما قرآن قوم قبت نما هيكا ساوبت نما لفظي ساوبت نما تلي هجت رب سياقل رب سيفها لافس ماتي قرآن رب سياقل والمانو رب ماتي قرآن رب نواقل ماتي قرآن ماتي ربي سن ورا قرآن رقاب اوف رب نواقل ورا عمل لساني قرآنا ورا قرآن خنت جلق رب نواقل ورا قرتي جتي ساني قرآنا هجي ساني قرآنا الله ربي ورا رب نواقل وبلي سغي خنا لا لجرت اجيتي فيا اركت وبليتي تنا لا لجرت اجيتي فيا اركت ربي ماتي قرآن رب نواقل ورا قرآن خنت جلق mana khaysatis nama biradis akkam takabareeda osoo quraana kanatti dalayne namni quraana dalagu haram irraa fagaata bakka zinaatti hin arkamu bakka farshoo irraa dhugan hin arkamu bakka dhala nyaatan hin jiru bakka kijiban hin jiru bakka ragaa baallama diigan hin jiru bakka cubbuu namarra kaayan hin jiru yoonii fi bultii jaarrate haadha mana isaa akka quraani jootti hojii deema kabajee jaalate abbaa mana isaa akkasii hojii deemti نمني قرآن خانت صوت ليني نهندنوني ملكوين إسلام والله إسلامني وصوت دلقي وان قرآني جو صوت دليني جيرون تنيني بريد ولنامتنا جا ولنتكيسنا جا حمت ولتيادنا جا للنياتنا جا ها هذا أبا خبجات ولتي أولا جا رحمة خيسا متنفرد جا يا الله واحد قرآن خان غيس جرو عمله غاري ربنا فاغنو قرآن خانا نمتي دلقو ربنا واقول هاتي تيني عايشان ربي الرجالة غافتمتي عمل رسول الله رأيرو غافتن عمل لسا مالي جنين عمل سارة نويب سينان أبو قرآن قراتو يتين عمل لسا قرآن جتين قرآن ملا فرد يمو جتو قرآن التدلق جتو نامي قرآن الدلقو هنك جيبو چبو نمرنكاو نمن حمتو نما ولتنديرو نمن تكيسو حقا نمان سامو همتو نمتيادو زنا هنوجتو وكفر شوتين أركمو صلاة يرور صلاة يواجب وان واجبا يرور رجيسا سنة دبلتا قرآن بجرا قراء غنمني قراء غلغلني قراء قراءو قفامتي تدلغا ورس رب نواغرو وسو قرآن الدليني علمونا دابتنا قويتو وسو قرآن الدليني رحمني ولنجبو وسو قرآن خان الدليني نمني همتو ولتيادو تنافونا متدلق ربنا واغرو ويا خنا غيست انا فيتيس نما قرآن خنا الدلقي الدنيا اللي ملكاوي آخرت اللي ملكاو ربنا واغرو ورا قرآن رقابه في ربنا واغرو ورا قرتي جنة غيست ارقى اقرأ ورقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا جنيس ربنا واغرو ابو قري ها تركان فرد درجة لا القرآن قرأ درجات تركان فتا آية ما يخي نبقى قريب bakki qubsumni isaa achi warra san rabbi nu haa godhu warra quraanni gartee qiyaamatti guyyaa gartee aakiratti ragaa ba'uuf kawaahila isaa ta'u addunyaattii fi aakiratti warra san rabbi nu haa godhu maashaallah hangam takka bareedaadha osoo itti dalagayne yaa rabbi imaana nuu qanni imaana dhugaa rabbi nuuf haa qannu quraana kanallee warra dalagu rabbi nu haa godhu sunnaa nabi muhammadillee namatti dalagu rabbi nu haa godhu قرآن اللي قال أنا من مقرأ وربنا وأقوله والرب قال لي صلاة قرآن صلاة والرجرت صلاة خاني ستين صلاة والروقاتها وجنما قال كراو خيتين هجته جيرين من ساني خيستي جيرين الدنيا خيستي أكا قرآن جوتي ورديمو رب جيرو هندس جيرين ساني هند خيستي أكا قرآن هنجو تورديمو ربنا وأقوله آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.